مع اقتراب رمضان 2026 تصبح المنافسة أشد وأقوى مما سبق بين المسلسلات اليمنية. في هذا الفيديو نقدم لكم القائمة الكاملة لأهم 8 مسلسلات يمنية في رمضان 2026 مبنية على مصادر رسمية وتصريحات لفنانين من داخل الكواليس. والمسلسل السابع هو العمل الأقوى والمتصدر لهذا الموسم، ليس مجرد عمل مختلف بل مرشح يكون أفضل مسلسل في رمضان 2026. خليك معنا للنهاية لأن الترتيب مفاجئ والأفضل جاي متأخر. وقبل أن نبدأ اضغط إعجاب واشترك في القناة واذكر الله في التعليقات فيدك ستكون شاهدا عليك يوم القيامة. المسلسل الأول دروب المرجلة. بعد النجاح اللافت للمواسم السابقة يعود دروب المرجلة بعمل جديد يواصل الحكاية التي تعلق بها الجمهور. العمل من إخراج وليد العلفي ويعتمد على شخصيات أصبحت مألوفة وقريبة من المشاهد مثل الشيخ رشة، شاهين، مقناص وذيب البوادي. مشاركة عدد من نجوم المواسم السابقة إلى جانب وجوه جديدة مع وعود بأحداث أكثر تشويقاً، ويتم عرضه حصرياً على قناة السعيدة الفضائية. المسلسل الثاني عنبر 5، واحد من أكثر الأعمال الدرامية عمقاً هذا الموسم. عنبر 5 يأخذنا إلى عالم مغلق، عالم مليء بالأسرار والقصص الإنسانية الثقيلة. العمل من إخراج عادل العديل وبشخصيات قريبة من الواقع وحكايات تمس الشارع اليمني بشكل مباشر. بطولة جماعية تضم أسماء قوية في الأداء، منهم نبيل حزام، إبراهيم الأشموري، منى علي، يحيى إبراهيم، عصام القديمي، نزار السنفاني، فؤاد الكهالي وغيرهم من الفنانين. ويعرض حصريا على قناة اليمن الفضائية. المسلسل الثالث لصوص العمارة، عمل تم تصويره في العام الماضي لكن تأجل عرضه ليحصل على فرصته الحقيقية في موسم المشاهدة الأعلى رمضان 2026. لصوص العمارة عمل اجتماعي مشوق يجمع بين الدراما والتشويق. العمل يضم نخبة من نجوم الدراما اليمنية، منهم آدم سيف، صلاح الوافي، أماني ثماري، سالي حمادة، زين العابدين، ناصر العنبري، حسام الصلوي، محمد نعمان، السحر الأصبحي وغيرهم من النجوم، بإخراج زين العابدين ومساعدة عماد الجحدي. وتم تصويره في تعز ويعرض حصريا على قناة يمن شباب. المسلسل الرابع الوعد، واحد من أكثر الأعمال غموضاً وإثارة للجدل حتى الآن، وهو المسلسل البديل لمسلسل أواب. العمل من إخراج عبد الرحمن دلاق وإنتاج مؤسسة الإمام الهادي المعروفة بأعمالها الهادفة والمؤثرة. المسلسل سيعرض تلفزيونياً على قناة المسيرة الفضائية إلى جانب توفره على قناة العرض الأول في يوتيوب، ويتوقع أن يكون من أكثر الأعمال حضوراً في النقاشات الرمضانية. المسلسل الخامس ملوك اليمن، مسلسل درامي ضخم يعد من أبرز الأعمال المنتظرة في رمضان 2026. ملوك اليمن يعرض على قناة يمن شباب ومن إخراج المخرج السوري عبد القادر الأطرش، ويتم تصويره حالياً في سوريا. العمل يجمع ممثلين يمنيين وسوريين في تجربة مشتركة تسعى لتقديم محتوى مختلف من حيث الصورة والإنتاج. من أبرز الفنانين المشاركين نبيل الأنسي، صلاح الجماعي، الفنان السوري ريان جنبلاط، إلى جانب فنانين آخرين سيتم الإعلان عنهم لاحقاً. المسلسل يعد عملاً قوياً من حيث الإنتاج ومرشح للمنافسة هذا الموسم. المسلسل السادس عيال صالح، عمل درامي يمني تم تصويره خارج اليمن وتحديداً في مصر خلال عام 2025. مسلسل عيال صالح
يعرض في رمضان 2026 على شاشة قناة سبأ الفضائية. العمل من إخراج حمدي منصور، ويجمع ممثلين يمنيين في تجربة مختلفة عن الشكل التقليدي للدراما اليمنية. بطولة جماعية تضم حسن الجماعي، خالد السياغي، صالح الأسمر، هبة الله خالد. المسلسل يعتمد على قصة واقعية وتصوير احترافي وأداء هادئ بعيد عن المبالغة، ما يجعله من الأعمال التي تستحق المتابعة هذا الموسم. المسلسل السابع، وهنا نصل إلى العمل الأقوى والمتصدر في رمضان 2026، الضيعة. مسلسل درامي اجتماعي من إخراج ياسر الظاهري، مخرج أعمال ناجحة حققت صدى واسعا في المواسم السابقة. المسلسل يعرض على قناة المهرية، ويضم نخبة من نجوم الدراما اليمنية، منهم محمد قحطان، عبد الله يحيى إبراهيم، خالد البحري، محمد نعمان، سيف الدين الوافي، كمال طماح، توفيق الماخذي، حسن الجماعي، وغيرهم من الفنانين. العمل يعتمد على نص قوي وأداء تمثيلي عال ومعالجة درامية عميقة. وبحسب المعطيات يعد مسلسل الضيعة الرقم الصعب في هذا الموسم، والمرشح الأبرز ليكون أفضل مسلسل يمني في رمضان 2026. المسلسل الأخير، عمل خليجي عماني. مفاجأة هذا الموسم ليست مسلسلا يمنيا خالصا، بل عمل خليجي عماني بمشاركة يمنية بارزة. أعلن المخرج ياسر الظاهري، مخرج مسلسلي درة وممر آمن، عن مشاركتهم في مسلسل خليجي عماني ضخم، مؤكدا أن نجوما يمنيين سيشاركون بأدوار بطولة رئيسية في تجربة جديدة ومميزة. وأكد ذلك الفنان صالح العولقي في منشور له على فيسبوك، قال فيه: الحمد لله، مشاركين في عمل خليجي عماني ببطولة رئيسية مع نخبة من الفنانين الخليجيين والعمانيين. ويشارك في العمل عدد من الفنانين اليمنيين في أدوار بطولة رئيسية، منهم صالح العولقي، مسار محمد، حسن الجماعي، عبير عبد الكريم، هدي المانع، هبة الله خالد، وغيرهم من الفنانين. حتى الآن لم يتم الكشف عن تفاصيل القصة أو اسم المسلسل. إلى هنا نكون قد استعرضنا أهم وأقوى المسلسلات اليمنية المنتظرة في رمضان 2026. جميع روابط هذه المسلسلات ستجدونها في الوصف، وكل مسلسل له فيديو خاص يشرح تفاصيله بشكل أوسع. لا تنسوا الانضمام إلى القناة والاشتراك في قنواتنا الأخرى، جميعها موجودة في الوصف مع روابط المسلسلات كاملة. اكتبوا لنا في التعليقات أي مسلسل متحمسين له أكثر، وهل تتفقون أن الضيعة هو الأقوى في رمضان 2026؟ دعمكم يصنع الفرق، ورمضان كريم على الجميع. رمضان كريم.